بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيبنا رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم، ولا نقولوا مساء الخير عليكم. انا هنا راني مع العشوه، صافي نقول لكم مساء الخير. اليوم راح ندير لكم الطعاميه، ولا الطعاميه normalement مصرية، ولا الفلافل، ولا كل واحد كيفاش يسميه. حبيت نسمى دوك بدلت لكم الموضوع، دخلت لكم كيما نقولوا للتقاليد تاع مصر. صافي اليوم حبينا نكتشفوا اكلات جديدة، كيما نقولوا جربتها وعجبتني بزاف ولقيتها بنينه، بغيت نجربها معكم، بغيت نديرها معكم تشوفوها، وطريقه سهلة وما تتكلفش مرة. هنا واش عندي؟ انا عندي الحمص تاعي. واش درتو؟ بيتو في الماء كيما نقولوا، درتو في الليل وخليته صباح، صفيته وحطيته. جبت معايا، واش جبت هنا؟ حبه بصل صغيرة، وجبت راس ثوم صغير كما نقولوا، راس كامل قشرته. قطعت كلش مع بعض، قلت لك قطعت الثوم والبصله مع بعض، وزدت هذه عندي ربطه دبشه صغيرة وربطه معدنوس، جبتهم خضر ومنعنعين، سما جدد لازم يكونوا جدد وخضر. شوفوا واش مليح. زدت قطعت كلش مع بعض كما راكم تشوفوا فيا، هكذا نقطع كلش مع بعض ونرحي كلش في الروبو. وما تنساوش الوقت اللي راكم تشوفوا فيا ديروا لنا j'aime، ديروا لنا تعليق، ديروا لنا ملاحظات، شجعونا كيما نقولوا. اللي شفنا اول مرة مرحبا به معنا في قناتنا، في العيلة تاعنا صغيرة، ماذا بيا نزيدو نكبروها. هيا هنايا خلصت كلش، دوك جبت mixeur ولا الروبو ولا واش عندك، نرحي كيما راك تشوفي. لازم دوك حنا هنا الرحيه لازم ترحيه مليح. انا رحيتو قريب سما رحينا، كي يعود ال mixeur مليح ولا الروبو تاعك مليح ولا ما تخافيش، بصح كي يعود شوية ناقص لازم تعاود ترحي وتعاودي. هاتو هنايا انا دوك واش راني ندير؟ نرحي ونعاود ونعاود غير شوية. حكمني ليد في الرحيه، خطات كيما نقولوا الموس تاعو شوية حفا. صافي باه رحيتو عاودتو قدام خطره. على الاول ديريه ما ديريش vitesse، ومن بعد انت تشوفي ترحي الحمص تاعك وانت ديريه vitesse باش يترحى مليح. ومع الوقت انت ترحي تولي كيما نقولوا مع الوقت تنحي المغط، ترحي وتنحي المغط، تحركي وتولي ترحي. ها لقيت المعدنوس والدبشه هذوك القصب وكل طلعوا الفوق. صافي انا واش درت؟ حركت باه وليت رحيت. ندير كيما نقولوا العفسة هذه قدام خطره حتى نلقى الحمص تاعي ولا معجون، فهمتوا؟ وكي يعود عندك مونيلات خير وخير، الرحيه تاع اللحم هذيك خير وخير، هذيك تمثل تليكيدي عليك. ها وهنايا نزيدو نعاودوه شوية، نزيدو نرحيوه هكذا. والله غير جربته عجبني وبنين بزاف، يسمى حبيت كيما نقولوا ندير معكم الفكرة هذه. هما احنا نشوفوها في عند مصر، يقول فول وطعاميه، هذو يفطروا بهم صباح، وسما اكله شعبية عندهم، اكله تقليدية كيما احنا عندنا المحاجب، كيما عندنا القرنطيطه، كيما عندنا الكسكروت تاع الحمص، هذو هكذا هما عندهم هذه الاكلة تاعهم، هذه هي شعبية. عجبتني بغيت نجربها، نشوفها نشوفها نشوفها، ومن بعد قلت والله غنجربها. انا جربتها الخطرة هذه بالحمص، درتها كي درتها بالحمص جات بنينه. الخطرة الجاية ان شاء الله باذن الله نديروها بالفول، هكذا نديروها بالفول ونشوفوا لي بنينه خير هذه ولا الاخرى. هذه جات بحال malgré الحمص تقولي ماهوش طايب، بصح كي تقلى وتوكليه ما تحسيش به باللي ماهوش طايب مرة، يسمى يجي مليح. هنا وقيلا رحيناه مليح. هاي هنا شوفوا كيف خرجت، لقيتها ترحيت مليح، تعجز كيما نقولوا كي نلمها تتلم في يدي. هاي هنا شوفوا كيفاش جات، شفتوا كيف درت لها بصباعي، لقيتها تلمت. فرغتها في الصلاديه هذيك اللي كنت درت فيها، استغفر الله لا اله الا الله محمد رسول الله، خاك فيا نفوت قطع فيا نفوت. فرغتها في الصلاديه هذيك اللي كنت درت فيها على الاول، ومن بعد نولي نكربحها. كي نكربحها شوية واعرة في الطريق، انا على الاول جاتني شوية، قبل ما نكربحها درت كزبر، درت زوج مغارف صغار كزبر، ودرت زوج مغارف كمون، ودرت الملح. هذا ما فيها الكزبر والكمون والملح. وكنا درنا المعدنوس والدبشه والثوم والبصل، انا كنا رحيناهم. صافي حنا هنايا واش ندير؟ ندير الملح على الرغبة تاعك، تحبي مالحة تحبي مسوس. انا درت هذه الكمية، درت لها زوج مغارف ونص تاع قهوة صغار خلاص. نحرك كلش ونعجن بيدي. ها شوفوا هنا نعجنها مليح بيدي، نعطيها طريحه مسقمه، ومن بعد واش نديرلها نكربها ونقليها طول. فهمتوا؟ والله ما شاء الله جات مليحة. يسمى كيما نقولوا كي تحطيها مع سلاطه، كي تحبي هكا ديريها في رمضان في الطابله، هكا تحبي ديريها مع الماكلة هكا لولادك. انا دوك كيما هذه درتها للعشاء، درتها هي وقليتلها شوية بطاطا برك ومع شوية سلاطه، مع داك الحمد لله تعشاو وجات مليحة. فهمتوا؟ هيا دوك نوليو نكربعو. جبت بلاطو هنا نحطو ونكربع فيه. شوفوا الاولى جاتني سهلة، الثانية تعبتني، ومن بعد باش نمشي وليت كربعتهم بالاقل شوية. على الاول جاوني ذاك، ومن بعد ولاو حكموا رواحهم. عجناها مليح برك ما تخافيش، كي تنحيها من الروبو زيدي اعجنيها ما تخافيش. كربعتها وثقبتها بصبعي هكا وحطيتها. نكملو كيما نقولوا كلش ونوليو نحط. هاني زدت لقيتها كبيرة، زدت نقصت لها، خفت ما طيبليش من الداخل. لازم تشوفي كي تكربيها لازم تضربيها بصبعك بيدك هكا تهبط باش ما طيب، باش كي طيب لك كيما نقولوا ما تجيكش من الداخل خشينه بزاف ما طيبلكش هكذا. ها حابة حصلت انا وياها. دوك نكمل، دوك هنايا انا نكمل كيما نقولوا كلش ونوليو نقليوها مع بعض ونشوفوا النتيجة تاعنا. ها كملتها، ما حبيتش نسرع الفيديو هنا. كملوا وما ننساوش الوقت اللي نتفرجوا فيه، نشاهدوا ونستغفروا وندعوا ربي ان شاء الله. يا ربي كل واحد عنده حاجة متمنيها للخير ان شاء الله ربي يقدرها ويقدروا ويعطيها له ويوفقوا يا رب. وهاي النتيجة تاعنا. شوفوا هنا هاني خلصتو كامل. هذه كمية تاع واحد النص رطل حمص، شوية برك درت ما كثرش بزاف، parce que ثقيل ما تقدريش تاكلي كمية بزاف بزاف، ما تاكلي بصح ما تقدريش تاكلي بزاف بزاف، هو بنين ثم تشبعي. اها نحطو نقليوه ونشوف. هاني لا قليتو. شوفوا ديك الحبة اللي في النص كنت تحت، شفت الزيت حما ولا ما حماش باش رحت ثم حمارت. هاي النتيجة تاعنا دوك نشوفوها. هاي النتيجة تاعنا، شوفوا النتيجة تاعي شفتوها. هاي شوفوا جا ما شاء الله. شوفوا نكتب لكم الحبة من الداخل. ها جا من برا يقرمش وجا قهوي كيما نقولوا محمر، ومن الداخل قعد جا اخضر. جات ما شاء الله كي la couleur كي الذوق، ثم جا يشهي وبنين في زوج. نكمل نقلي الحبات ونعت لكم. درتو في الطبسين، حبيت نعت لكم مع من درتو. شفتو ما يطولش كي تعود الزيت قوي ويعود الزيت حامي مليح، malgré الشتا ماشي الفريتاز ديري في مقلة قاسية ولا ديري لها الزيت وديريها. ها شوفوا النتيجة تاعنا كيف خرجت. ها شوف شفتوه من الداخل، من برا يقرمش ومن الداخل رطب. فهمتوا؟ هكذا خلصناها والطبق تاعنا، وهاي النتيجة تاعنا. حطيته مع شوية سلطة مع زيتون كاسي، ما اختارت مقبلات، مع درت شوية صوص ثوميه. ها هو تحبي مايونيز، تحبي فرماج، تحبي sauce algérienne، كيما تحبي la sauce اللي تحبي ديري فيها ديري فيها. هاي النتيجة تاعي، ونقول لكم ان شاء الله في فيديو واحد اخر وفي لقاء واحد اخر وفي فكرة واحدة اخرى. نتوما عليكم بالتشجيع وعليكم بالتعليقات، وانا عليا ان شاء الله الحاجة اللي تصلح معايا وتكون مليحة ونشوف حاجة مليحة نديرها معكم باذن الله، وفي لقاء واحد اخر.